السلام عليكم. شلاضه ديال الكينوا كما طلبتوني، غادي نعطيكم المقادير. اول حاجة كنغليو الماء، كنديرو جوج casseroles وتديري فيها قبصه الملحة وشوية ديال الزيت حتى تغلى، ونلوحو فيها 400 غرام ديال الروز، والكسرونه الثانية كنلوحو فيها 150 غرام ديال الكينوا. كل حاجة كنسلقوها بوحدها. من بعد نصفيهم ونديروهم في واحد الاناء، كنزيدو عليهم لالا عليك واحد 4 المطيشات ولا 6 ديال المطيشات cerises كتكون حلوة، وخياره مقطعه طريفات صغار، حك ديال الطون، زيتون مقطع اسود حتى هو صغيور، جوج خزويات مسلوقين ومقطعين حتى هما صغار، الدجاج مدخن اختياري، والكركاع كتشدوه كتسخنوه في الفران باش يتقرمش، هو تتزيدوه مهرمش كتهرمشوه فيها. وبخصوص الصلصه باش تنخلطوها، كديروا فيها تومة غبرة والابزار وعصير الحامض والخل او الخل والملحه والزيت نباتيه. بخصوص التزيين كيبقى اختياري كما شفتوا في الفيديو، تقدروا ديروا بحالي، تقدروا ديروا الخص الوسط، داكشي تيبقى اختياري.